السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا ما اطول لكم السالفة، هذا ال XD، واكو شخص من المتابعين تحداني، قال الشاجور مال ال XD، العفو، الشاجور مال ال HS ما يرهم على ال XD. قال لي اتحداك. شوف هذا شنو الشاجور حبيبي، هذا مال HS، هذا شاجور مال HS، وهذا شاجور ال XD، هذا شاجور ال XD، هذا شاجور ال HS حبيبي، هو نفسه هذا الشاجور. زين، و اتمنى انه ما تتحداني يا حبيبي، زين، لان قلت لك نفس الشاجور يقعد على المسدسين، يعني هذا مال ال XD يقعد على ال HS، وهذا مال ال HS يقعد على ال XD، ونفس الشغل، واحد عكس الثاني، يعني يشتغل عليه بكل صيغة، يعني ما بي اي فرق. وتحياتي لكم، واتمنى المتابعة، واي شي عندك سؤال اسألني وانا اجاوبك عليه. تحياتي.